الما هم اهتمامي سقط حقه، بعد يحلم دقيقة ببالي يبقى. أريد اللي يسهر ويتعب له ويذوب عد الحب على قد المشقة. لا تسجل حضور براسي وتغيب، تكتب لك حرف وتروح طلقة، وتجي بعد الظهر تكتب كلمتين أرد أهلا حبيبي ترد تغلقه، وجديدة مال okay نحكي بعدين. مع كل الأسف ظنيتك أرقى. اسمع، مو إلي بعدين تنقال، أنا الما صير آخر ما تبقى. زين أنت بحياتي ليش موجود؟ غيابك عن وجودك شنو فرقه؟ تتوقع أنا أحبك وانشغل بيك وأظل ولهان هايم بالأزقة؟ لا غلطان، عرفه اللي يقطع وياي يقعد ويا غيري يبيع رقه، ويوزع غرام لهذا والذاك، ما يسكت لسانه باب رزقه، وكاتب عن عشرتك خوش تقرير، وي لحظة وداعك راح أرفقه، واحسب لك عدد زلاتك وياي أقراهن على اذنك ورقة ورقة، وأقول لك روح لطفا قلبه مسدود، حصرا ينفتح للي يستحق.